جه تصريح قبل كده شيخ الازهر وقال ان الصداقه بين البنات والشباب عادي جدا، ما فيش بينهم اي حاجه وما بيحصلش اي اختلاط بعد كده. انت من رايك يعني راي حضرتك بالنسبه للصداقه ايه؟ لأ، أنا باقول لحضرتك الاختلاط بين الشباب. الصداقه بقى هنا اتنين صداق، الاختلاط ده اختلاط جماعي، آه. لكن الصداقه واحد ماشي مع صاحبته لا، لا، بيكلمها لا، في لأ. التليفون، انا جاي لك انا جاي كل لك. ما يؤدي إلى الحرام فهو حرام، لأن هذا الاختلاط قد يؤدي إلى الوقوع في المحظور. يعني قد يبدأ بملامسة يديها، أو ملامسة جزء من جسمها، أو هكذا، أو يعني انفردوا مع بعض في سيارته الخاصة، أو في مكان خاص. كل هذا يؤدي إلى الوقوع في المحظور. وعندنا قاعدة فقهية بتقول: طريق الحرام حرام مثله. تمام. طريق الحرام حرام مثله.